قدام بلاد الخير وعايشين فقراء. جيبوها يا الولاد ان شاء الله يا الولاد، جيبوها يا الولاد ثقافة وسلمية. جيبوها يا الولاد ان شاء الله يا الولاد، جيبوها يا الولاد ثقافة وسلمية. جيبوها يا الولاد ثقافة وسلمية. مسيرة سلمية، حضارة شعبية. مسيرة سلمية، حضارة شعبية. لا للتهميش، لا للتبعية، لا لا لفرنسا. اليوم رانا في الجمعة الخامسة بإذن الله، إن شاء الله تكون جمعة النصر بإذن الله. نحققوا المطالب تاعنا والمطالب تاعنا واللي ماهوش معانا، كاين بزاف غادي ماهوش معانا في الحراك، فإن شاء الله تنحققوا لهم المطالب تاعهم. حنا رانا ندعوا للأفضل، ما ندعوا لأي نظام مصطفى، ندعوا للأفضل لجميع الأفصلة، لجميع الأناس، لجميع الطوائف، لجميع ما كانش تفرقه هنا للشعب الجزائري. الشعب الجزائري باش نجح في ثورة التحرير نجح كان يد وحده، بدون تواصل اجتماعي كانت انطلاقة في ليلة واحدة. سبحان الله، هذا شيء اعجازي برك. ان شاء الله احنا ثاني ان شاء الله نحاولوا ننجحوا ان شاء الله، ونحققوا ان شاء الله الاستقلال النهائي ان شاء الله لبلادنا. وان شاء الله كما خرج هذا الاعلام راني عارفوه هذا الاعلام. بلاد الشهداء مليون شهيد كانوا رجاله، بلاد الخير، بلاد الشهداء مليون شهيد. وان شاء الله نعيشوا باستقلال حقيقي باذن الله، ونأموا كامل الثروات تاعنا ونحققوا مطالبنا. وان شاء الله كاع ما قدرناش نحسنوها لينا نحسنوها للجيل اللي راه جاي مورانا ان شاء الله، يلقاها ان شاء الله يواصل هو المثال. ما لازمش نروحوا من الدنيا وحنا هكذا شفنا فاتت على وجوهنا سنين وتروح كذا. حاولنا ان شاء الله ننجحوا باذن الله، واني حاسس بلي ننجحوا لاخر التاريخ. ما نجحناش حنا ينجحوا اللي مورانا، نهيئوا لهم الارضية. وان شاء الله هذه رسالة نجاح تكون لكافة دول الوطن العربي، كاع الاعين دارها علينا، اعينها علينا كامل، حنا رانا امل بالنسبة لباقي الشعوب العربية. ان شاء الله نكونوا قد هذه الثقة اللي راهم يستناو فينا، كما تقول العاطف على قادنا ولا كبير بزاف باش نحققوا المبتغى تاعنا ونعطوا الامل للدول العربية الاخرى اللي تستنى واش نديروا ان شاء الله. وان شاء الله ربي ينصرنا، خاطر على الحق معانا هادو ولا معانا اي واحد، رانا على الحق، ما نطلبوا اي حاجة، ما نطلبوا لا تفرقه، نطلبوا جمع، انا نطلبوا كل يد وحده، ما نطلبوا اي حاجة تخالف الحقوق وتخالف العقل وتخالف الدين الاسلامي تاعنا. الاهداف تاعنا باينة، ما رانا نطلبوا اي هدف تدخلات. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هذه الجمعة تكون الاخيرة باذن الله. رجال الرسالة النظام هي الرسالة اللي موجهة باللي الشعب هو السلطة، والشعب هو اللي قرر المصير تاعو وين راه باغي يوصل. الناس حقين هذا خير 40 سنة، انا باغي 40 سنة كيما داروا يوخروا، ما سحقينا حتى واحد منهم. وحنا من الحراك الشعبي هما اللي خير وهو اللي يعرف شوا وين راه باغي يوصل، ما خصنا من حتى حاجة منهم ويروحوا كيما راهم. على بالنا بلي ما قدرش نحاسبوهم لخاطر بوتفليقه راه في فراش الموت، وعادي من عادي يتلاقى بمولاه، وعادي من تجيب تحاسبه يقول لك بوتفليقه هو اللي دار الدستور، بوتفليقه هو اللي عادي يحصلوا كلشي في بوتفليقه. ما نحاسبوهم ما والو، يوخروا يروحوا الله يسهل علينا. والجيل الجديد هو اللي يدير المصير تاعه، وهو اللي يعرف شراه باغي وش ماهوش باغي. رانا باغيين في السلطة واحد des jeunes اللي يفهمونا حنا les des jeunes كيفهم، خاطر واحد كبير الشيخ عنده 60 عام ولا 70 عام ما يقدش يفهم واحد عنده 19 عام 20 عام. دروك انت عندك 19 20 عام تشوف واحد عنده 35 عام لا خدمة لا والو، تقول تخمم est-ce que انت عندك 20 عام est-ce que غادي تقول تولي غير كيما هذاك اللي عنده 35 عام لا خدمة لا والو. نقولوا حنا c'est vrai نهضروا بالمكتوب وكاع، بصح شو رانا نشوفوا في l'Algérie دروك حنا كيما هادو الحركة اللي راهم يحرقوا، هادو راهم يحرقوا قضية دراهم، هذا تنافيكي 100 200 في النهار normal، شبشط على روحو كاع. صح حنا ما عندناش الامان. ان شاء الله يا الاولاد جيبوها يا الاولاد وكونوا زعماء، جيبوها يا الاولاد ان شاء الله يا الاولاد، جيبوها يا الاولاد وكونوا زعماء، جيبوها يا الاولاد وكونوا زعماء. شبابنا راهو والكاشف لا البوهالي. شاء الله يا الولاد، جيبوها يا الولاد وكونوا زعماء، جيبوها يا الولاد ان شاء الله يا الولاد، جيبوها يا الولاد وكونوا زعماء، جيبوها يا الولاد وكونوا زعماء. مستقبل ما كاش، ساكنة دروك تحاول تتزوج ولا ما تبقاش تتزوج، خاطر على الاولى اصلا تخطب يقول لك سكنه، يقول لك خدمة، يقول لك حاجة، سكنه شادين social، تقعد 15 عام ولدك يكبر 20 عام. كاين اللي داروا social راهم بال90 مازال ما عطاوهمش. يقول لك يسموه ولده راه باغي يدير سكنه تاع social، donc ولده هو راه دافع dossier. كاين يقول لك يسموه حي كيما راهم 40 واحد يوخروا، وحنا هما اللي خيروا شكون السلطة. هذه هي هضرتنا حنا الشعب، وحنا رانا سلميين ومنظمين وما خصنا حتى تدخل اجنبي. هادو الاجانب يروحوا يوزعونا، ما باغي لا تتدخل الامريكان لا والو، حنا رواحنا نحكموا برواحنا. هذه وجذور فتنة استأصلناها وجعلناها موقدا لغضبنا الجميل. قبيلي، عربي، شاوي، مزابي، تركي، هادو خمسة لكن تجمعوا في قبضة واحدة. إن شاء الله احنا على قبضة واحدة ونحو كل حاجة تجي في طريقنا بإذن الله.